قصيدتي بعنوان سيد الشهداء للإمام الحسين صلى الله عليه يابن فاطمة وأنت عزيزها الغالي كيف انثنات بكربلا أم مقطع الأوصالي يابن فاطمة وأنت عزيزها الغالي كيف انثنات بكربلا أم مقطع الأوصالي تجري عليك خيولها وترد صدرا من حديد ووجها أنعم بالدلالي يقبلك النبي وحيث كنت طفلا بنحرك الصلب العنيد ويكثر بالوصالي يقول للزهراء لا تبكيه فإنه ولدي وفلدة مهجتي وكل خصالي مولايا وأنت في وهج العقيدة نورها حتما تنير طريقنا بالماجدات من الجلالي رفعت مجد الدين يوم لاقيت المنى فالموت أمنية لديك لتحفظ عزة الأجيال يا من قضيت لأجل أن نرد الجنان فحبك جنة فيها جداول ودوالي ودون حبك إننا نجد الطريق معثر بالخاذلات يقودنا نحو الضلال فإن بالغت في حب مولاي الحسين وقالوا مغال في حبه فأنا المغال ولئن قبلت قبرك في يوم الطفوف وقالوا كافر بالله فلا أبالي فإن قبرك قبلة ميمونة فيها الحجيج تفكفك من حلا عينيك سلاسل الأغلال بالله ما ذنب الحسين وهو مجندل بدمائه وصغيره المذبوح شهادة لبراءة الأطفال الذنب أنك سيدي تحيا في ضمائرنا ونروم منك وصلا ونعشق رمشك القتال يقولون تبكي علي وتمسح تربه تقول يا ولدي لما فارقتني وأنت خيالي وتبكي على ابن علي بحرقة واله وتقول يا عباس إليك شكوت حالي ما في الخيام بعدك من يسقي اليتامة فلما قطعت أخي جميل الوصال فإن تبكي سيدي مولاي سيدي يا أبا الشهداء فإن تبكي فقلبك الباكي شجونا وبكاء الناس لا كمثل بكائك السريالي حاشاك يا ابن فاطمة تولولوا باكيا وتعتصر الدموع فأي قول وأي مقالي أتصرخ سائلا عن قطرة من ماء ونهر فاطمة يفيض بالماء الزلالي فلئن قضيت عطشانا وكبدك يابس ليشرب المستضعفون زلال فكرك الشلالي حاشاك يا ابن فاطمة تولولوا باكيا وتعتصر الدموع فأي قول وأي مقالي أتصرخ سائلا عن قطرة من ماء ونهر فاطمة يفيض بالماء الزلالي ولئن قضيت عطشانا وكبدك يابس ليشرب المستضعفون زلال فكرك الشلالي وتبقى زينب تحكي الحكاية كلها أن الحسين مدرسة على قمم الجبال ومن أراد العلاعزا فليمطط المجد الذي فتلال الطف عالي مولاي مولاي أنت أعظم فارس في عزمه فتطعن ضاحكا في قلب معمعة القتال مولاي أنت أعظم فارس في عزمه فتطعن ضاحكا في قلب معمعة القتال وتقتل باسما والثغر منك لآلئ يوم قبله النبي فرصع باللآل وما بطل تقدم منك مبارزا إلا وعاد مبترا لأنك سيد الأبطال ولأن في يدك الفقار يبرق لامعا فرحا فيزيد منك فضيلة ومعالي الله أكبر حين تقلب منك ميمنة وميسرة تموج ببعضها خوف النزال حويت صولة حيذر في برق ضربته حيث الفقار يخوض بقسوة الأهوال لا يرفع البتار إلا حيذر بيمينه حيث الفقار هدية من ربه المتعالي ولأن سيد الشهداء شبل حيدرة حمل الفقار حسينها في نهضة الأجيال في نهضة الأجيال